يا صباح الخير، عاملين ايه؟ هنبدأ بقى ان شاء الله مع بعض النهارده اول روتين من الروتينات اللي هي قبل رمضان ان شاء الله. كل سنة وحضراتكم طيبين. طبعا بقى ايه، عشان احنا نبقى صايمين ومهلكين وتعبانين، فمش هينفع صيام مع فطار مع سحور مع تنظيفات. فهنبدأ مع بعض ان شاء الله تنظيفات لطيفة ظريفة كده. انا باخد التنظيفات من الصغير للكبير، يعني باخد اصغر حاجة موجودة في الشقة ابدأ اشتغل فيها لحد ما اوصل للحاجة الكبيرة بقى اللي هي السجاد والحاجات الكبيرة اللطيفة دي. فاول حاجة هاخدها الاجهزة الكهربائية، واول حاجة برضو هاخدها اللي هو الايد المساعد ليا بصراحة في الشقة، وهي المكنسة. طبعا لما ببدأ تنظيفات بتبقى هي لازم موجودة معايا، وانا طبعا بعمل لها يعني روتين كده كل 3 شهور. دي يعني عارفة اللي هو عشان ما تشتكي مني وتقول لا بقى كده دي ايه، ابدا اديها التنظيفه. فهنا هناخد ايه، اول حاجه انا بفضي هنا الكيس. انا بستخدمها في كل حاجه، يعني تتخيلوا في كل حاجه كل حاجه هي بتاعت ليه. فانا عندي عصاير كتيره جدا، فانا بسحب بيها الاكل اللي هو بيبقى يعني هما بياكلوا فبيوقعوا في الارض، فانا بسحبها بيها، فهتلاقوا في الكيس فيه كميه اكل كتيره جدا للعصافير. فانا هنا هفضيه، فحضرتك تحطيه في كيس وتقفلي الكيس وتحاولي تفضيه عشان ما يعملكيش اتربه كتيره جدا، لان الاتربه دي بتوجع الصدر جامد قوي. وهنا هنطلع كل الاجزاء اللي موجوده في المكنسه، كل حاجه موجوده في المكنسه تنفع تطلع هنطلعها ونغسلها كويس جدا. وطبعا الجزء دوت اللي انا بغسله دوت المفروض ان حضرتك اللي هي الماسوره تمام. بحط فيها ميه من جوه، لان هي اوقات بتبقى يعني فيها من جوه شعر، معلش يعني مثلا اي حاجه سداها، يعني اي حاجه من جوه من كتر الشفط فيها بيبقى في اي حاجه سداها، فحضرتك تغسليها من جوه من بره وتحطي فيها ميه كذا مره لحد ما تعرفي ان الحمد لله تمام. الماسوره ديت سالكه. وهنا الجزء دوت برضو انا غسلته، انا حاطه هنا في الميه يا بنات، معلش انا نسيت، انا حاطه في الميه هنا ميه وصابون وسنه خل عشان تدي لمعه للستانلس اللي موجود في المكنسه. خل سنه صغيره مش سنه كبيره عشان ما تعملش برضو ايه ريحه كتير. وهنا انا بغسلها بالاسبونجه وبشطفها كويس جدا. واي حاجه انا بغسلها مش برجعها المكنسه مباشره، انا بسيبها تتهوى يوم كامل. يوم كامل انا بسيبها تتهوى خالص، يعني بيبقى في مكان فيه تهويه، بلكونه عندك بقى، في عندك مكان في المطبخ وفيه شباك، فحضرتك تسيبيها تنشف خالص، ما تستخدمهاش في نفس اليوم. او تحطي الاجزاء الداخليه بتاعتها دي برضو في المكنسه وتقفلي عليها، لانها هتعمل ريحه مش كويسه، وممكن لا قدر الله يحصل مشكله يعني. فحضرتك تسيبيها تنشف خالص، وبعد كده تاني يوم ان شاء الله بتجيبي قطعه قماش نظيفه يعني تنشفيها زي التأكيد وتحطيها في المكنسه. انا هنا غسلت كل الاجزاء ديت. شايفين يا بنات انتوا هنا الدنيا بتبقى كويسة جدا بصراحة. كل ما بتحافظوا على الأجهزة الكهربائية يعني كل ما الواحد بيحافظ عليها فهي بتعيش أكتر. هنا قطعة الفلتر دي اللي هي قطعة القماش ديت. دي أنا بغسلها كويس، هي بتبقى مترصبة فتل صغيرة وحاجات كده يعني. فحضرتك ما تعصرهاش بايديكي تكرمشيها، لا انت بس ايه، بت بتضغطي عليها بايديكي الاتنين. ونصيحة بنات، يعني هو جوزي كان قال لي عليها ان الفلتر الجزء دوت ما يتحطش عليه زيوت عطرية، لان الجزء ده بيبقى جنب الموتور مباشرة، فممكن لا قدر الله يحرق الموتور. ودي كانت نصيحة من جوزي يعني، وانا حبيت اقول لكم عليها. هنا بقى الخرطوم دوت بتغسل، هو بيبقى الحواف المتنية اللي فيه دي بتبقى مرصبة أتربة كتير جدا، فبغسلها كويس قوي. وبغسلها بغسله من جوه، بحاول ادخل فيه كميه ميه على قد ما بقدر، 3 4 مرات وافضي 3 4 مرات وافضي لحد ما احس ان الاتربه اللي موجوده جوه في الخرطوم نضفت تماما ومفيش اتربه فيها خالص، لان دي برضو بتساعدك على قوه الشفط بتاع المكنسه ان هي تبقى كويسه وجودتها احسن. شايفين
شايفين يا بنات، طبعًا الجزء ده طبعًا برضه ما بنركّبهوش في المكنسة مباشرةً، لأ باحطه في مكان أعلّقه، واخلّيه يعني باخلّيه مُعلّق طولي كده ينشف تمامًا، باسيبه مثلًا يوم والّا حاجة، واليوم التاني يعني مثلًا باسيبه يوم، يومين وإيه، أسيبه ينشف خالص وبعد كده أركّبه في المكنسة. هنا بقى جينا للكتلة دي، كتلة الأتربة طبعًا، كتلة الأتربة الموقوتة، يعني أنا باسميها كتلة الأتربة الموقوتة. فحضرتِك بقى إيه، تجيبي كيس كده وتدخّلي الكيس ده كيس المكنسة ده جوّه كيس وتقفلي وتقعدي بقى تحاولي إيه، تحرّكي بإيديكِ وهو الكيس لإن هو بيعمل أتربة جامد جدًا وبيتعب الصدر. وبعد ما تفضيها خالص، حاولي كمان ما تغسليهاش في الحمام، في حوض الحمام أو في بانيو أو أي حاجة، لإن هي بصراحة بتغيّر اللون الأبيض وبتعمل مشكلة. أمّا الستانلس فحضرتِك بعد ما بتخلّصيها قطعة سلك وشوية صابون، فبيبقى الحوض زي الفل. هنا أنا غسلتها كويس وقلبت كمان، لازم تقلبي قطعة الكيس ديّة، تقلبيها من على الوشين، تغسليهم من الناحيتين، وإن شاء الله هتبقى كويسة معاكِ جدًا. وطبعًا برضه تس ت ت يعني توقّفيه، تنشريه في بلكونة أو في أي مكان فيه تهوية لحد ما ينشف تمامًا، ما تحطّوش في المكنسة برضه كده، لإنه هيعمل ريحة عفن أو ريحة مش كويسة يعني. إحنا كده خلّصنا الأجزاء الصغيّرة في المكنسة، فإحنا هنا هندخل على المكنسة الكبيرة، وطبعًا هتجيبي قماشة مندية مش مبلولة مَيّة، مندية، يعني تبليها مَيّة وتعصريها كويس أوي، وتمشي على المكنسة كلّها، أي مكان فيه أتربة أو م متراك متراكم فيه أتربة، فحضرتِك إيه، تمسحيها كويس. إحنا كده هنا بامسح كل جزء موجود في المكنسة. بُصّوا بقى الجزء الخلفي إحنا هنا كمان جيت بُصّوا يا بنات، هي القماشة مش مبلولة مَيّة، هي مندية معصورة كويس، فأنا بامسح أي جزء موجود فيه أتربة. بُصّوا الجزء ده يا بنات بيبقى متراكم فيه أتربة كتيرة جدًا. وبالنسبة لو يعني أي واحدة هتجيب المكنسة اللي هي الفريش، بصراحة هي كويسة معايا جدًا وعايشة معايا ليها 8 سنين، يعني هي ليها 8 سنين موجودة معايا، فالحمد لله أنا ما اشتكيتش منها خالص يعني. لأن أنا كل 3 شهور باعمل لها يعني حملة نضافة كده عشان ما تشتكينيش وكده يعني. طبعًا بقى بتجيبي منديل وايبس، تمام، أنا ما كانش عندي منديل وايبس فجبت منديل عادي، فتمسكي السلك كله لأنه برضه بيبقى متراكم فيه أتربة، فتمسكي السلك كله وتمسحيه كويس أوي، وبعد كده تاني. هنا بقى أنا باقول لكم يا بنات إن أنا سايبة كل حاجة تنشف. طبعًا كيس المكنسة دوّة أنا مش هاسيبه كده، أنا هانشره في البلكونة ينشف بقى براحته خالص وياخد الشمس الحلوة وكل حاجة. وهنا بقى إيه، ده كان تاني يوم يا بنات، يعني التصوير ده كان تاني يوم، خلاص كل الحاجات دي نشفت الحمد لله. بُصّوا كل حاجة بتلمع، يعني كأن المكنسة بجد والله راجعة جديدة، يعني فالحمد لله رب العالمين، يعني كل الواحد ما بيحافظ على الأجهزة بتعيش معاه وبتدّي له كفاءة أعلى. بُصّوا الكلام ده كان تاني يوم، يعني أنا سِبتها يوم كامل بتنشف. وبرضه مش هاستخدمها في اليوم ده، أنا هاستخدمها في اليوم اللي بعده، يعني هاسيب لها يوم تاني، واليوم التالت هاشتغل بقى بيها تكون يعني ريّحت خالص وهديت وكل حاجة اتطمنت إن هي إيه، ما فيهاش أي نقطة مَيّة، ما فيهاش أي مشكلة خالص. شايفين يا بنات الماسورة دي بتلمع إزاي من كتر النضافة، يعني هي مَيّة كل حاجة بتلمع، مش لازم حاجات كتيرة أوي ومواد كتيرة أوي وتركيبات كتيرة أوي عشان ننضف الحاجة، والله شوية وحتة شكرًا. كل نضيف لِك إن شاء الله. شايفين يا بنات، والله كأنها لسه جاية بجد طالعة من آآ وأتمنى الفيديو يعجبكم، وباتمنى إن أنتم حتى تكونوا استفدتوا من الفيديو ولو قليل يعني. وشكرًا لمشاهدتكم ومع ألف